السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة عالم ناديه. اليوم جبت لكم واحد الوصفة جديدة وفيديو جديد ديال الساندويتش بالكروفيت بلا مطيشه مطيشه غاليه. غنديروا وجبة صحية في نفس الوقت لذيذة بزاف. هاد الوصفة هذه تبصيله كبيرة شلطتها، وغندير قزبر ومعدنوس وغنزيد شوية ديال الزبدة، كتجي مذاق ديال الزبدة كيجي بنين. وغنزيد شوية ديال الملحة، غادي نزيد شوية ديال الابزار، كنديو كنجيب تطيح البصله. هذا ملي كنكونوا زربانين كنديروا les sandwichs للوليدات. غادي غنخرج منها 4 ديال الكروفيت، غنخرج 4 ديال les sandwichs كيجيو ولاد بزاف. غنزيد شوية زيت العود، غنديها ونجيبها. كنتمنى الفيديو اللي عجبكم، شاركوا في القناة وبارطاجوا مع الاصدقاء ديالكم، وما تبخلوش ليا ب les likes ب les commentaires. الله يجازيكم بخير. تطيحنا البصيله، عاد غندير نزيدو الكروفيت واحد 3 minutes 4 minutes كاع. نديو نجيبو كنزيدو البيض ديالنا. انا غندير تقريبا 4 البيضات. هي بدات كطيح البصيله، غنزيدو الكروفيت تقريبا 4 تاع الكروفيت. هاد الساندويتش غيطيح رخيص، تقريبا الساندويتش 4 ديال الكروفيت طاحت عليا ب 15 درهم، لان نص كيلو ب 60 30 درهم. شريت نص كيلو قسمته على جوج بلا ما نشري مطيشه غالية. غادي نديرو واحد الوجبة اللي غادي تطيح لنا رخيصة ولذيذه في نفس الوقت، والوليدات كتعجبهم. ها هو الكروفيت نخليوه حتى هو يطيب شوية، عاد غنزيدو البيض. ها هي 4 البيضات غنخلطهم مزيان، وفي الاخر غنديرهم من الفوق غنطيبهم. نوريكم الطريقة. هي تقريبا الوصفة وجدات، طاب لينا كروفيت، طاب لينا بصيله، واحد الرائحة رائعة. هذيك زيت العود والزبده كتعطي واحد المذاق رائع. غنديرو هذا البيض هذا، بغينا نزيدو البيض نزيدو. درت انا 4 البيضات، غنحركهم مزيان وغنخلط كلشي. انا وجدت les sandwichs ديالي 4 ديال les sandwichs، تقريبا غيطيح عليا الساندويتش ب 7 دراهم ولا 6 دراهم، je pense 6 دراهم ولا 7 دراهم، لان طاح لي بكروفيت ب 15 درهم. زائد 4 البيضات ب 6 درهم، هي 21 درهم، زائد هذاك كومير، les petits pains. دابا غنزيد شوية الفرماج، هذا غير زدتو، ما عندوش fromage c'est pas la peine، غير زدت شوية. هادو كيجيو بحال هما ديال les sandwichs restaurants الكبار اللي كيديروا هذا، وكنطفيو عليه. نطفي عليه. درت واحد خصه وغادي ندير. الوليدات كيتسطاو على هاد الساندويتش هذا لانه وصحي وكنصاوبوه في الدار، كنعرفوا شنو كناكلو، ناكلو شي حاجة ما عارفينش منين جاية. دابا الكروفيت رخيص ما غاليش، واخا غالي ب 30 درهم، ب 60 درهم الكيلو، كتشري نص كيلو وكتديباني به، كتقسمي على جوج وكديري بهاد ال dépannage بحال هكا. كنتمنى هاد الافكار يعجبوكم وينال الاعجاب ديالكم. الى عجبكم ما تبخلوش عليا ب les likes وب les commentaires، الله يجازيكم بخير. ها هي كيجي تبارك الله غزال وعامر، ها هو ساندويتش عامر. وهذا كيتعلك هذاك الفروماج، الوليدات كيبغيو الفروماج، اللي ما عندوش فروماج ما يديرش fromage، ال fromage غير زايد. هانتي هاد les sandwichs كيجيو زوينين. نتمنى الفكرة تعجبكم بزاف وتجربوها. كانت مطيشه ما غاديش نموتو، شي مطيشه 400 غنشرو حنا ب 400، خليوها تا ترخص عاد نشريوها حنايا. ها تبارك الله les sandwichs هما عامرين، 4 ديال les sandwichs. كنتمنى الفيديو يعجبكم، الى عجبكم شاركوا في القناة وبارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم، وما تبخلوش على les likes. الى اللقاء.